السلام عليكم يا جماعة. اليوم باش نكملوا آخر كور في الشابيتر نيوروفيزيولوجي اللي هو ليجيين دو سيستيم نيرفو. دونك اليوم باش نحكيو على ستريس، وفي الفيديو الجاي باش نحكيو على الدروغ. نطولش عليكم ونبداو. دونك لهنا توا باش ناخدو سيتوياسيون باش نفهمو بها الحكاية الكل. Donc, à la suite de votre période d'essai, si vous continuez à donner entière satisfaction, l'entreprise vous proposera de signer un CDI et non pas un CDD, comme annoncé à votre embauche. باهي لهنا بعد بريود متاع ستاج الشركة اقترحت باش ترسمك في بلاصة ما تعمل كونترا متاع 6 شهور ولا متاع عام. دونك لهنا باش تحس بستريس. دونك expliquer les manifestations possibles du stress sur l'organisme de l'aura. باهي هذيك اللورا. باهي لنا لي سامبتوم ايميديات دو ستريس، معناها العوارض اللي باش تظهر ديريكتومون علينا وقت نحسو بستريس. شد عندك الريسبيراسيون بلو رابي، يعني باش تولي تتنفس بسرعة. الكور با بلو فيت اي بلو فور، معناها الكور نتاعك باش يدق فيسع وبقوة. نوتر سيرفو سو موبيليز اي رياجي بلو فيت، معناها باش تولي تخمم وترد الفاعل فيسع. البوش دوفيان سيش، فمك باش يشيح. نو سون سون بلو ريسبتيف، معناها الاحساس نتاعك باش يقوى. دونك ومع هذايا باش نحمارو، باش انسو، باش نعرقو، اون تروبل، باش نبداو نرعشو، اون انفي دو فومير، عندنا دينوزي، يعني عندنا احساس بالردان. دونك هذايا الكل يصير في الفاز داليرت، يعني في الفاز دولا متاع ستريس. باهي قبل ما نبداو حيت خلينا نعطيو الديفينيسيون متاع ستريس. باهي ستريس هو شنيا؟ هو c'est la réponse de l'organisme qui se mobilise pour combattre puis s'adapter face à un événement extérieur qui le perturbe. دونك لهنا هي ريبونس نتاع البدن نتاعنا باش تتغلب على حاجة قلقتنا ولا حاجة دخلت البدن نتاعنا بعضه. دونك comprendre le phénomène de stress. لهنا تبعني واحدة واحدة. دونك لهنا ستريس باش يأثر على الكورتيكس سيربرال اللي باش يخدم السيستم نيرفو سامباتيك، وهكا الانتاج نتاع لي كاتيكولامين باش يزيد. واهمهم زوز حاجات اللي هما الادرينالين والنورادرينالين. به كلمه واحده للي ما يعرفش السيستم نيرفو سامباتيك، انا فسرتهم مليح في الكور نتاع التيسيو نيرفو. اما ميساج نعاود نقول لكم، هو السيستم اللي يطلع لي بارامتر نتاع البدن كيما التونسيون، كيما دقات القلب. وبالطبيعه لهنا مش هو اللي باش يطلع ديريكتومون، اما بار لانترميديير يستغل دي زورمون اللي باش تطلع في لي بارامتر هذوك. باهي بريخ. دونك لهنا يصنع لنا الادرينالين والا النورادرينالين اللي باش يخلي البدن نتاعنا رياجي، باش يصير ديلاتاسيون دي بيبيول اللي هما العدسات نتاع العين، باش العدسه نتاع العين باش تتحل اكثر. لاكسيليراسيون دو لا ريسبيراسيون، باش نتنفسوا بسرعه. لاكسيليراسيون دو لا ريتم كاردياك، دونك الريتم كاردياك دقة القلب باش يزيدوا. اوغمونتاسيون تاع البريسيون ارتيريال، التونسيون باش تطلع لنا. لوغمونتاسيون دو لا ترانسبيراسيون، باش نوليو نعرقوا اكثر. لوغمونتاسيون دو لا ترانسفورماسيون دو جلوكوجين ستوكي في الكبده اون جلوكوز. دونك لهنا معناها الكميه نتاع السكر في الكبده باش تزيد تطلع. وزيد اوغمونتاسيون نتاع التول دو جلوكوز دون لو سون، معناها كميه السكر في الدم باش تزيد. به لهنا وهذا الكل كيفاش باش يظهر علينا احنا، كيفاش باش نراوه بالعين. باش تحس انت كي تحط يدك على قلبك باش تحس قلبك يدق بالقوي وفيسع، باش تروح تلهث تتنفس بسرعه. دونك البوش دوفيان ساج، باش تحس فمك شاح. باش تعرق، باش تحمار، باش تولي ترعش، تحس بالردان. تولي ترد الفعل فيسع. المسكل نتاعك يولو اقوى من العاده. دونك لهنا تنجم تظهر عندك واحدة، اثنين، ثلاثة، انت والحالة اللي باش تتحط فيها وانت والانسان هذاك. دونك نجموا يظهروا عنده العوارض هذوما الكل، والا نجموا يظهروا كان زوز، ثلاثة، واحدة، اسافوار. باهي دونك هذه الكل يصير في الفاز داليرت. باهي تو نتعداو للفاز الثانية، وهي الفاز دو ريزيستانس. ولهنا اذا كان لا سيتوياسيون دو ستريس سو برولونج، معناها السيتوياسيون تاع ستريس تطويل اكثر شوية. باهي في الفاز هذيا الهيبوثالاموس يخدم نورو هرمون اسمها سي ار هاش، اللي تمشي للليبوفيز وتخليه يصنع لا سي تي هاش اللي باش يمشي للكورتيكو سورينال. باهي الكورتيكو سورينال هي بارتي من الجلوند سورينال اللي هي عضو من الاعضاء فوق الران، يعني فوق الكلاوي،
باهي. دونك لاسيتيهاش يمشي الكورتيكوسيرينال ويخليها تصنع هرمون اسمها كورتيزول. ولهنا زاد نحبك تعرف زاد التيرويد تصنع لنا هرمون اخرى اسمها تيروكسين. وفي الفاز هذه فاز دو ريزيستانس البدن نتاعنا رياجي. اول حاجه الكونسيكونس نتاعو باش تكون لي موسكل سو كونتراكت دافونتاج اي بلو فور. لهنا لي موسكل كي نجيو نحركوهم ولا نجيو نجريو بار اكزومبل ولا باش نحسوا لي موسكل اقوى من العاده. باهي. وزاد لا ديجيستيون اي بيرتوربي، معناها عمليه الهضم نتاعنا باش تدخل بعضها. لومينيتي اي افيبلي، معناها المناعه نتاعنا باش تضعف. لا ريفليكسيون اي ستيمولي، معناها باش تولي تفكر اكثر. باهي. دونك لهنا الاسبري نتاعنا كيفاش باش يولوا؟ باش نحسوا بالخوف، باش نحسوا بالغش، باش نحسوا بالهيوميلاسيون اللي هي الاذلال. باهي. والعوارض نتاعها اللي باش تظهر علينا انسومدي، ما عادش باش يجينا النوم، ترومبلومون ريلاسيونيل، باش نولوا اغريسيف، معناها باش نولوا عدائيين اكثر. الفاتيك، التعب، البيس دي بيرفورمانس فيزيك، اذا كان في العاده مستانس تنقص بالكدا، دونك ما عادش باش تنقص بالكدا. باهي. الميغرين، البيرد دو كونفيونس ان توا، الثقه في نفسك باش تطيح. دونك هذا الكل يصير في الفاز دو ريزيستانس. باهي. نتعداو للفاز اللي من بعدها واللي هي الفاز دو بويزمون. باهي. لهنا اذا ستريس يتواصل اكثر ندخلوا في الحاله هذه، لان الكورتيكوسيرونال باش تبقى تصنع اكثر الكورتيزول، وهكا باش البدن يتاثر ويصيروا امراض اللي هما الألسير والغاستريت، القرح في المعده والالتهاب في المعده. دي مالادي كارديو فاسكولير، معناها امراض في القلب وفي العروق. نجمو ندخلوا في ديبرسيون، تروبل دو لا سيكسواليتي. دونك هذوما الكل يصيروا في الفاز دو بويزمون. دونك توا هاد خلينا نحاوصلوا اللي حكيناه هذايا الكل. باهي. دونك ستريس كيما قلنا هو فيه 3 فاز: الفاز داليرت، الفاز دو ريزيستانس، والفاز دو بويزمون. باهي. الفاز داليرت هي الوحيده اللي فيها ديزيفي بوزيتيف، اللي هما موبيليزاسيون انتيليكتويل واوغمونطاسيون دو لا فورس مسكولير. دونك لهنا باش نردوا الفعل ونولوا خموا فيسع فيسع، والمخ نتاعنا يولي يخمم بلو رابيد. و augmentation de la force musculaire، القوة نتاع المسكول نتاعنا باش تزيد في الفاز داليرت. دونك لهنا الكونسيكونس نتاع الفاز هذه اللي هما اكسيلراسيون نتاع الريتم كاردياك وريتم ريسبيراتوار، اللي هما زوز اهم كونسيكونس. دونك لهنا دقات القلب باش يزيدوا باش نولوا نتنفسوا بسرعة. دونك لهنا البوش دوفيان سيش، كيما قلت لكم العوارض هذوكم لي سامبتوم هذوكم باش يظهروا علينا. باهي. واللي فاز دو ريزيستانس والفاز دو بويزمون اللي هما عندهم ديزيفي نيجاتيف على البدن، اللي هما دي تروبل ديجستيف، يعني قلق في المعدة، تروبل دو سومي، قلق في النوم، قلق في لي ميوسكل نتاعنا، قلق في القلب وفي العروق، نجمو يصير لنا قلق ودخلنا في ديبرسيون. دونك هذوما الكل لي كونسيكونس دو ستريس. وكما فسرت لكم فما لي مانيفيستاسيون سوا فيزيك والا فيزيولوجيك، يعني كيما لي سيكريسيون نتاع الكورتيزول ونتاع الادرينالين ونتاع التيروكسين، هذوك من كلهم دي مانيفيستاسيون فيزيولوجيك، يعني البدن يعملهم من داخل. ولي مانيفيستاسيون فيزيك اللي هما الامراض اللي تنجم تتسببهم لنا، والا كي نحمروا والا نعرقوا ولا هذوك من كل تسموا مانيفيستاسيون فيزيك. باهي. توا شنو هما الحلول نتاع ستريس؟ دونك لهنا لوتي كونتر لو ستريس، جيري سون ستريس. باهي. عندنا فير دو سبور، افوار اون اكتيفيتي فيزيك ريغوليير. دونك لهنا تنجم تعمل سباحه، تنجم تعمل كوره، تعمل اكتيفيتي فيزيك. باهي. سوبريمي لي زيكسيتون كوم لو تابا الكافي. دونك لهنا اذا كنت تتكيف ولا نعرفش تشرب ولا حاجه، هذوما الكم تسموا دي زيكسيتون، ماذا بيك تبعد عليهم وقت اللي تبدا مستريسي. زاد لازمك تاكل ماكله اكيليبري، تاكل برشا غله، تاكل برشا خضره، تاكل حاجات ريش اون فيتامين. باهي. وتشرب ياسر ماء. لهنا سو فير بليزير سافوار بروندر دو طون بور سوا او كوتيديان، تفضي تعرف وقت لروحك الحاجه اللي كنت خايف منها ولا تخمم فيها ومتقلق منها، هذيك ابعد عليها واعطي شويه وقت لروحك. سايغي سو بروميني و بارتير اون فاكونس اون ويكاند اون بروموناد. باهي. لهنا لازمك تخرج تدور وتشم شويه هواء نتاع الطبيعه وتبدل شويه الجو. ديفلوبي لي ريلاسيون اميكال دون اون اسوسياسيون باغ اكزومبل، معناها مثل تنجم تدخل للهلال الاحمر ولا تدخل جمعيه نتاع كوره ولا نتاع شطرنج ولا اي جمعيه، تنجم هذيك تفيدك وتخرجك من الستريس اللي انت فيه. دونك هكا الفيديو نتاع ستريس وفيه
تنساوش اذا كان ماكش ابوني في الشانل باش تعمل ابوني واللايك والكومنتير، ونتقابلوا في الفيديو الجاي. بيس. Joy to the world, the Lord is come. Let